انا جيت، انا جاي زيد الدورة لقيت هذه الاجواء هذه. المهم شاركنا. يلا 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 يلا. يعني من جميع الصحافة. شوفوا معايا التعسف من طرف السلطات، قال لك سيدي احتجاجات غير مرخصة. ما فين عمرنا سمعنا هذه الهضرة؟ واش كاين شي واحد بيخرج للشارع يهضر على حقه ويمشي عند البوليس باش يقدر الرخصة ولا المقاطعة؟ ما يمكنش اصاحبنا، ما يمكنش تعطي بهذا الرخصة باش يخرج للشارع ويجي يتحاربوا. واش المغاربة خرجين يهضروا على الصحة، على التعليم، على الحقوق؟ راه قمة القمع اللي كاينه ضد الانسان في المغرب. راه دابا النصارى تيسحبوا حنا واش عايشين بخير وعلى خير. ابارك من اتجاه كاس العالم والرباط، هذاك الشيء الطروات تما، هذاك يحسبوا على موروكو. ما حنا عايشين حنا في المغرب اصاحبنا، فهمتي؟ حشومه هادشي هذا، ولينا كنشوفوا واحد التعسف لدرجة كبيرة. علاش هادشي هذا ما ديروش الافارقة؟ فين كانوا السلطات الافارقة اللي اغتصبوا لكم بلادكم وخواتاتكم واغتصبوا النص في المغرب ودخلوا بواحد العدد كبير وما قدرتوش تحاربوهم وتسبوكم امام الملا وامام العالم وما قدرتوا تعتقلوا فيهم حتى واحد. انا اعتقلت واحد، دخلوا الافارقة لمخفر الشرطة، عطاوكم العصا، تعداو عليكم وخرجوا الصديق ديالهم صحة وبقاو لكم بكذا العصا كذا كذا وحرقوا لكم بعض الاتاويل قدام مخفر الشرطة. علاش هادشي؟ شفنا هما السلطات تاع تدخل قوات منع تدخل، منع الاحتجاج. مالكم واخا مع الافارقة، مالكم واخا مع المغاربة؟ وحنا ماشي مغاربة؟ يا بركة يا بركة، باش يخرج المغرب كامل. الا خرج المغرب كامل غادي تنوض، حنا بلاش نوضوها. نتمنى ما يخرجوش المغاربة كاملين، غير بلاتي صبروا واحد شوية. جلاله الملك غادي يشوف كل شيء وغادي يشوفنا ان شاء الله في شي خطاب ولا العالم يبارطاجيو هذه الفيديو هذه. الناس خرجت على حقها، راه لا صحة لا تعليم لا والو في هذه البلاد، لا خدمة لا تلعب، راه يشلح اللي حاكمينها وتبيعات والبركاكه وبلاد ما التنظيم والفساد والطعن، ما كاين والو في هذا القند، وكل شيء مكرفص في هذه البلاد. يا ربي يجيب شي رزق نحرقوا تاع في البحر، ويجيب شي واحد يصرف معنا كاع من يجيب دين امو هذاك الرزق في هذه البلاد. استغفر الله العظيم. وديروا معنا شي حله صعيبة. الناس خرجت على التعليم صعيب، وخلي الناس توصل صوتها. واش لا شي رسالة تتعتقل في الصحافة تتعتقل الطز. اش القمع وعين باين، هادشي راه عين باين، كتقمعوا في بلاد عين باين، شوهتو كاع. والله الا لا كرهتونا في هاد البلاد. وعاش الملك هو اللي باقي في هاد البلاد قبضنا، والله هو اللي شادنا وحق الله من الباقي ديال التسرفيق.